بعد راحت حنا كي طلقونا حنايا هودنا مرقنا ذوك المجاهدين، خرجناهم، هما كانوا العسكر خرجوهم من الواد، الشهداء ذوك. فلا خرجوهم، خرجناهم من هنا وجبناهم دفناهم، دفناهم هنا. من بعد ايامات هان كي حنا ضربونا هنا مرطونا، هودنا هنا تحت الحوش تحتاني هذاك. انا قعدنا هنا، رانا قاعدين. انايا كنت نروح نجيب لهم الدواء، كنت صغير، نجيبوه من البلاد، كنت نجيب من عند هذاك الجبور الى تعرفوه، هذاك اللي قبل القهوة تاع الله يسلمك. ايوه، اني عاقل نروح ثم. إيه، كان سادين معاه. اما لا كان كي لقيت وانا البرية هكا، ما لا هو يقلع هذوك النواظر هكذا، يقول لي روح وليدي ضرب دوره وروح ويجي الامانة. كي نجي انا نسيب السعفه تاعي واجدة، نجي لل ferme لا صت كرانديستا، نجي يحطوني عند العيايده، من هما نجي نمشي حتى لهنايا. وإلا خاطر صت العسكر قدامي هنا عند قرارة. عاودت رجعت، وين رجعت؟ رجعت عند المركز تاع شراطي. عند قبر هنا وين كان ساكن. اما لا حطيت دوهم، بعد روح يروح نسيب العسكر في عند شكايات يقعدوا في الكلابوت. قبضوني العسكر les paras هذا، قال لي وين كنت، وين كذا، منا وطيحوا لي بالهرو، ما خلاو لي ما بقاو. لا لا، ما صابوش، كنت عسكري كيست العسكر هنا، قلبت واحد المركز واحد اخر. ما لا شافوا طوموبيل داوني، داني قلبني للبلاد. من بعد الغد من ذاك الصباح انا بكر جيت هنايا، ولا روحت جبت الدواء تاعي هذاك من عند المركز هذاك وجبته لهنايا. ومن بعدها قعد هكذا كلنا نحفروا الكوازن. بعد كيف طلعنا حنا تحت، جا واحد البياع حركي، ماشي حركي، قال لي ايه، كي جا خرج من الحبس تاع الصوفي من الحبس. هي ها. اما لا قعد هو كان في الحبس، ايه قعد في الحبس. حنا كنا حافرين الكازمه هنايا، كنت نحفر الكازمه هنايا وقابل الحاج محمد الله يرحمه. في النهار نضلوا نحفر وفي الليل نباتوا نقيسوا في التراب. اما لا كي جا خرج من الحبس سي القاسم الله يرحمه، عطاني يعني عقل، عطاني 100 دور، قال لي هاك اعطيها له واعطي له قنطار تاع الزرع نتاع المجاهدين. عطاو له يعني عقل، راح بالسبت. اما لا كي خرج من الحبس قال لهم انا زادت الطفلة موراه، كي زاد الطفلة موراه ايه، كي راح قال لهم انا باغي نروح نعلم بالطفله. مازال حي هذيك الطفلة. ايه مازال حي. هابني يا خويا، قالوا لي لازم تلحقوا في البوفيس ولا صاص. نتاكد من الامر. باه نتاكد. لحقت انا ثم نصيب الاخر، نصيبو عند محمد ولد الخوجه وشاقوري، هذوك هما كانوا قاضي لاصاص. كنا ندور نمشيو من عندهم. من عندهم. ها بالنية كي هكذا انا قال لي ايش تخصك؟ قلت له انا باغي ندي permission. كانت عيال عمي هنايا دايها للبلاد، دينا laissez-passer وحنا جبنا laissez-passer هذا بدخل به. تخرج به. البلاد مثلا. ايه بدخل البلاد. ولا تروح. تدخل البلاد. اما لا يا خويا، قلت لك أنا جيت قلت لهم هيا، انا قلت على كل حال نروح، هيا نروح وفلان. قال لي الاخر واسمه انا عقل عليها كيما شاقوريه، قال لي ليه جا معك؟ قلت له ها روح في رباقه وخلاص. قال لي ما يروحش روح. بنيت جيت لحقت هنا نصيب صغار هما سي بالقاسم وصغار هما. ها بنيا قال لي سي بالقاسم الله يرحمه، قال لي ايه، قال لي ايش جبت لنا؟ قلت والله ما جبت لكم والو. هي قال لي يا خبيث، قال لي بعتنا وجيت. قلت له واه. ها بني اخويا قعدنا جبد الحلوى، قال لي ها شو احنا ما سوقنا ما والو. قال لي هاي الحلوى. ها بني قعدنا، قال لي ايش الاخبار اليوم؟ قلت له ودي نقول لك انا، قلت له نقول لكم بصح دبري صنف. وهذا اللي راح منا من حيث روحت انا منا نصيبوه عند لاصاص، راه عند لاصاص اللي راح يعلم. اللي راه يعلم. اما لا يا خويا جينا هذيك الليلة، جا هو هذيك الليلة عندهم réunion. Réunion لا لحقت داروا la réunion تاعهم وجاو بغاو يتركوا مسكين، ما بغاوش يباتوا هنايا. هاي تاع مساعد ثور، ها هو يعرفهم. قيادة. ما لا كي ترك قرنا بعض الاسماء كاين معروف. كاين سيدي القاسم والاخرين واحد يسموه الحاج وواحد يسموه نور الدين وابراهيم. ابني يا خويا داروا la réunion، داروا عشاء، تعشاو هنايا. انا تركتو، قال اودي bon هنايا انت يا فلان فلان فلان، قال لهم ما يبات حتى واحد هنا. خايفين منه. اما لا قال لهم الاخر قال له واسمه الحافظ مع ثلاثة واحد اخرين، قالوا له احنا نقعدوا هنا، قالوا له، قال لهم لا ما تقعدوش، قال لهم الكازمه راهي صغيرة هنا وفيها دواء، وهي فيها دواء صحيح، فركوا. ما تديهمش صح. قال لهم روحوا للكازمه تاع الهوين. اما لا قال لهم الحافظ الله يرحمه، قال لهم والله العظيم، قال لهم انا نروح، بصح قال لهم والله انتم الا ما تشوفوا الغيرين كما الوسم، والله هكذا قال لهم، انا عقل عليهم مضروب. تاع ولاد فارس. ابني راحوا بن عمر اللي عندهم الكازمه هما راحوا، ويا حنايا قعدنا قصرنا، وبعد بعد الاخرين جاو مقلعين رايحين للسكيريه، الكازمه تاع السكيريه. جاية في شوية. رايحين ليها، جاب لي محمد الله يرحمه، قال لهم انا نروح معاكم، قالوا له لا لا ما تروحش، كازما ما تديناش، قال لهم لا لا نروح معاكم، قالوا له لا لا انا عاقل لحقوا الواد هنايا. رجعوا قالوا له احنا والله فاني كاين هذاك والله ما نروحوش، قالوا له ودي راهي انت وخليفة هنايا، اقعدوا هنا، ولا كاين واسمو كازما هاي وينيه، والله كازما راهي في الواد. قالوا له لا، ما لا قال لهم احنا، قالوا له ودي والله ما نروحوا دوك حنا فانس. قعدوا هما الجوايه 4 تاع الليل، احنا بتنا عساسين انا وقال لا لا الحس الطيارة في الغوسميه.